شو نمط الصورة؟ مدرب. حلو، رح نلعبها بالمقلوب. معك سؤال من بين أول 4 أسئلة، فيك تجاوبيه غلط بشكل مقصود للتوهيني أكثر. okay تمام، بس ليش مدربين؟ طيب يلا. أصعب. هل المدرب يلي بالصورة فاز بدوري الأبطال؟ ايه. حلو، هي بجوز يكون ما فاز. طيب هل المدرب يلي بالصورة درب أكثر من نادي بالدوريات الخمسة الكبرى؟ ايه. أتوقع هذا كمان سؤال صح. هل المدرب يلي بالصورة بالسؤال الأول أعطيتيني إجابة صحيحة؟ ليش هيك عم تسأل؟ أنا بدي أعرف، هل أنت بالسؤال الأول أعطيتيني إجابة صحيحة؟ لا. بس خليني أرجع، أنت قلتي لي إنه هو فاز بدوري الأبطال، هلا عم تقولي لي إنه هو ما فاز بدوري الأبطال. ضيعتك أكثر. لا لا مو كثير. هل المدرب يلي بالصورة درب بالدوري الإسباني من قبل؟ ايه. حلو، خليني أعطيكي شو الشغلات اللي أنا عم فكر فيها. جوارديولا، عندنا أنشيلوتي، فليك، وعندي فالفيردي مدرب برشلونة القديم. أي واحد منهم. حلو. سؤالك الأخير. هل المدرب يلي بالصورة درب منتخب؟ ايه. جوارديولا لسه، أنشيلوتي لسه، فالفيردي أتوقع ما درب. هل المدرب يلي بالصورة هو فليك مدرب برشلونة؟ لا، أنشيلوتي. أنشيلوتي، أنشيلوتي ما درب منتخب. بس وقع عقد.